أنا من باب الموضوعية ومن باب الدفاع عن الحقوق، حق الشعب الليبي وحق المواطن الليبي والمواطن الليبي، والدفاع عن القيم الإنسانية التي ينبغي أن تسود في الكون. الحقوق والإنسانية، يعني حتى لو كان ما كانوش ليبيين، حتى لو كان ما كانوش عرب، يلزمنا ندافعوا على حقوق الإنسان والإنسانية. هذا انتخابات عجيب. هل معقول الآن يجري المجلس الانتقالي انتخابات في هذه الظروف؟ شعب منقسم، أكثر من 1,300,000 مهجر وهو يعيش مأساة في الخارج، 36,000 مسجونين ويتعرضون للتعذيب حتى الموت، لا أمن ولا أمان ولا قانون في ليبيا، لا يوجد قانون مطبق في ليبيا. الميليشيات تفعل ما تريد أكثر من شريعة الله. هذا مناخ انتخابي؟ أبدا. عيب الحديث عن الانتخابات في مثل هذه الظروف القاسية والمريرة وفي ظل هذه الكوارث. استتب الأمن الآن والأمان الساعة، حتى يرجع المهجرون، حتى يقع إطلاق سراح المعتقلون إلى آخره، بحيث على حسب علمي وحسب ما قانوني باعتباري محاميا وباعتباري آل سلوك الحقوقية الإعلامية للدفاع عن الدين، أن كل الأخوة الليبيات والليبيين الذين ينتمون إلى النظام الجماهيري للشهيد معمر القذافي، وأيضا كل القبائل الشريفة، هؤلاء كلهم يرفضون هذه الانتخابات، لأنها انتخابات إقصائية جائرة ظالمة، بحيث لا يتوفر فيها ولو 1% من صحة الانتخابات التي ينبغي أن تكون شفافة وموضوعية ونزيهة. كيفاش تبقى انتخابات وما يشاركش فيها كل أبناء الشعب؟ مش ممكن. ولهذا هي مرفوضة كما قلت من الليبيات والليبيين المنتمين للنظام الجمهوري السابق، ومن كل أبناء القبائل، أبناء وبنات القبائل الشريفة اللي علينا مثل الكلمة والصيعان والقبائل والنويل، يعني كثيرين، حوالي 11 أو 12 من القبيلة. هؤلاء كلهم يعني يرجعون لهذه القبائل تصدت بحرب الناتو، والمنتمين إلى النظام الجماهيري للشهيد معمر كلهم ومع بعضهم يمثلون حوالي 85% من تعداد الشعب الليبي. مرات يعملوا انتخابات ب15%، عيب هذا يجي شرعا. وأنا أقول هذا الكلام من باب الانطلاق، ما عنديش ميز بين الأخوة الليبيين هذا من ذاك، لكن لابد من إعادة الأمور إلى نصابها، ومن إنهاء الأزمة الليبية الخطيرة التي تفتك بشعبه. وبكل أسف أقول يؤكدون لي هؤلاء الأخوة الذين بلغ تعدادهم من الشعب الليبي حوالي 85% من خلال ممثلهم وبصفتي محاميا أنهم يرفضون هذه الانتخابات رفضا تاما، ويرفضون المصالحة إطلاقا، احتجاجا وتنديدا بكل
ما حصل لليبيا من مجازر ومن مآسي ومن إلى غير ذلك. أضيف بكل أسف رهو تدمير ليبيا من طرف الحلف الذي تحدثت عنه ولا فائدة في عادة تكراره وكل الناس يعرفونه من الأجانب وكل أسف من العرب ومن بعض الليبيين، أن الكارثة الكبرى بالنسبة للوطن العربي، أنا لأن ما نفرقش بين تونس وليبيا، بين تونس ومصر، بين ليبيا ومصر إلى آخره، كل وطن واحد. ليبيا تعرضت لمؤامرة رهيبة، وهي في الحقيقة جزء من المؤامرة، لأن المؤامرة كاملة وتستهدف كامل الوطن العربي مش كامل. أما الجزء الأول نفذ على ليبيا، والجزء الثاني يحاولوا تنفيذه الآن ومنذ مدة على سوريا. وإذا وهنا الحقيقة الصين وروسيا وإيران في وقوفتهم الصامدة مع سوريا مع الحق بكل أسف ما تفطنوش وقت اللي وقع الهجوم على ليبيا. ولذلك هم نفسهم يكررون يقولوا لا، لن نسمح بتكرار السيناريو الذي طبق بالمناسبة وحي روسيا وحي الصين وإيران وكل الدول التي وقفت بجانب سوريا. وأتساءل سؤال إنكاري: أين ثورة تونس الذي يسمونها ثورة؟ وأين ثورة مصر التي يسمونها؟ هو الحقيقة فارق الذي انطلع على البعض والذي استعمله البعض. هو سووا بين ما حصل في ليبيا وسوريا وبين ما حصل في مصر وتونس. ما حصل في مصر وتونس حراك شعبي، لا فيه تدخل أجنبي ولا فيه واحد من اللي قاموا بالحراك الشعبي يطلق بكرتوشة واحدة. بينما ما حصل في ليبيا تمرد عسكري، تدخل عسكري أجنبي، هجوم على الثكنات وافتكاك الأسلحة، وبالتالي هي حرب أهلية بتدخل أجنبي. وهنا أقول وأؤكد لجميع بنات وأبناء الوطن العربي، أقول لهم بمن فيهم من حكومات ومن منظمات ومن أحزاب ومن مجتمع مدني، أو الخطر والكارثة أنه حصلت سابقة خطيرة بالنسبة لي. حاولوا أن تحصل بالنسبة لسوريا أن الديمقراطية لا تأتي من الخارج، وأن الاستبداد الداخلي مهما بلغ لا يبرر التدخل الخارجي، خاصة عندما يكونوا عسكريين بالحديد والنار. لماذا؟ لأنه إذا سمحنا، هناك طرفان سياسيان وهناك أطراف في قطر عربي ما تتنافس، ممكن تتصادم. إذا سمحنا لإحداها أو لإحداهما أن تستقوى على الأخرى بالتدخل الأجنبي الاستعماري الصهيوني، فيا خيبة المسعى. هذا ما لم يفهمه الكثيرون، أو ما لا يريد أن يفهمه الكثيرون بكل أسف. وأنا أقول الآن لو أن سقطت سوريا لا قدر الله الآن، فإنهم سينتقلون إلى الجزائر مؤكد. وبعد ذلك إذا كان ماشيين في هالسيناريو بطبيعة الحال، لأن المؤامرة تشمل كل الوطن العربي، لماذا؟ لإعادة الصياغة السياسية
لكامل الوطن لإنهاء المقاومة وتصفية القضية الفلسطينية وتصفية التوجهات القومية واليسارية في غير ذلك، وتنصيب نظام الشرق الأوسط الكبير، يعني النظام الاستعماري الصهيوني الذي يأتي على الأخضر واليابس في مستوى الوطن العربي. وحتى حكام الخليج، وعلى مثال قطر، في الحقيقة حكومة قطر ليس الشعب القطري، والسعودية وليس الشعب السعودي، لأن أنا من خلال وسائل الإعلام عندما كان الهجوم على ليبيا وبعد حتى سقوط النظام الجماهيري، يعني الحقيقة الأخوات والأخوة السعوديين من الشعب الذين نحييهم ونعتز بهم، وقفتهم يعني كانت رائعة على مستوى الإعلام بالفعل. لهذا بعد ما يصفوا دول الممانعة سينتقلون إليكم يا حكام الخليج، معناها حكام قطر في بالهم يطيحوا ليبيا ويطيحوا سوريا، وهم باش يبقوا واش يتزعموا معناها الوطن العربي. هيهات المثل العربي القديم مش قال من أحلقت لحية جاره فليسكب الماء على لحيته. حجموا له هذاك حتى الآخر جاي. لهذا الحقيقة وقع كثير من المغالطات إعلامية ودينية وإعلامية، بحيث سبحان الله الفتاوى الدينية تفتي من بعض الشيوخ بإباحة الدماء، دماء ليبيا ودماء سوريا. كيف يمكن؟ من أين أتى الإسلام؟ هذا إسلام يعني. نهاية الكريمة قالت: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فاصلحوا بينهما فإن بغت أحدهما على الآخر. الآن مثلا في سوريا الفرنسيس ما عادش حاجتهم بالتدخل، كثير من الدول ما عادش حاجتها بالتدخل، وحتى أمريكا خطوة التالي وخطوة القدام. وبعض الحكومات مثل حكومة قطر وحكومة السعودية وتركيا اللي قلنا البلد الإسلامي ما زالوا ينادون بالتدخل في سوريا. يعني الجامعة العربية فقدت صفتها عربية، لأن الجامعة العربية بحسب ميثاقها هي على يعني مكتوب في هذا الميثاق بنود: إذا وقع الاعتداء على قطر عربي مجبور من الدول الأخرى العربية أن تتضامن معه وأن تحارب معه الأجنبي أو المعتدي، وإذا به تنقلب تطلب التدخل العسكري في ليبيا وفي سوريا أيضا. وهنا لابد أن أدين موقف رئيس الجمهورية التونسية الحالي والحكومة الحالية في انخراطهما في حلف ضد سوريا، وهو المكون من الغرب ومن أمريكا ومن حكومة قطر وحكومة السعودية ومن الجماعات الإرهابية التي تقتل وترهب في سوريا. لأن الحكومة والرئاسة قد المؤتمر الذي سمي بمؤتمر أصدقاء سوريا بينما هم أعداء، وطرد السفير السوري، ونادى السيد رئيس الجمهورية بالتدخل الأجنبي في سوريا. على أي حال ما أؤكد عليه وبكل أسف، أمام كل هذه الانفضاحات وأمام كل هذه الجرائم
فإن المجتمع الدولي والعربي والإسلامي لم يحرك ساكنا لما جرى في ليبيا، لا بمناسبة الحرب ولا الآن، ولا فكر في 36,000 بالداخل في السجون تحت التعذيب حتى الموت والاغتصاب كذا كذا كذا، ولا فكر أيضا في المهاجرين البالغ عددهم، رغم أن القانون الدولي والتقاليد والأعراف تفرض على المنظمات، سواء كانت الأمم المتحدة، منظمة الإغاثة، منظمات حقوق الإنسان، تفرض عليهم أن يتدخلوا، لكن سكوت تام من العرب والمسلمين والغرب وكل العالم، لأن هناك حسب خطة معينة. هناك اللي ماشيين بالضبط السياق المعروف، سياق التحالف، وهناك سامحني بعض الأغبياء اللي لحد الآن لم يفهموا، كما قال الشاعر نزار القباني: متى تفهم، متى يستيقظ الإنسان في ذاته كأنما صلبوا بيافا وحيفا ليس من صلاتك. هذا ينطبق يعني هذا بيت الشعر على الذين بكل أسف لم يفهموا، والذين فهموا ولكنهم منساقين ومندفعين بحقدهم على أخوانهم. طيب أستاذ بشير، ممكن نرجع لنقطة معك بس نقطة الرجوع لموقف الجامعة العربية، بكون الجامعة العربية هي على أرض وطن شقيق لنا، أيضا هي الجمهورية العربية المصرية. بهذا اليوم في انتخابات أيضا في مصر، زي ما احنا تكلمنا على الانتخابات الليبية، في ظل كل هذه الانتهاكات والتجاوزات القانونية والحقوقية، وجود انتخابات فاصلة في ليبيا، وحندرج القانون وحنناقشه، لكن أيضا بالتساوي موجودة انتخابات في مصر. من تسبب في القرار الظالم باسم دماء الليبيين والمطالبة بالتدخل الخارجي باسم الأحرار العرب هو عمرو موسى، المترشح للرئاسة المصرية أيضا كان في الحملة الانتخابية في مصر. كيف تشوف هذا الموقف من هذا الرجل؟ والله بكل أسف بشكل قانوني موقفه هو وموقف أيضا من الأمين العام الحالي. نعم. هما على حد السواء. ما قام به عمرو موسى بالنسبة لليبيا حاول جاهدا النبي العربي أن يقوم به تجاه سوريا، وبالتالي هما الاثنان منساقان، وأقول تسببا في فقدان الصفة العربية للجامعة العربية. وفي رأيي من آذن بالتدخل الأجنبي مثلا في ليبيا عمرو موسى، وحتى النبي العربي الحدود يتطلب أن يحاكما لأنهم جريمان شريكان في جرائم الإبادة والتقتيل والتدمير الذي تعرضت له ليبيا أولا وسوريا ثانيا. نعم. نرجع أيضا ثاني بيك للانتخابات الليبية المزعومة تحت قانون أو مسودة قانون الانتخابات 2012، في ظل كل ما استعرضتها حضرتك من انتهاكات وتجاوزات قانونية وإنسانية وحقوقية وشرعية للشعب الليبي المضطهد الآن. كيف تشوف مسودة انتخابات قانون مسودة الانتخابات الليبية في ظل بنودها التي أكدت منها عدم تسجيل أو قبول الليبيين الموجودين في الداخل في الخارج، عدم أخذ رأيهم من حيث اقتناعهم أصلا بوجود الانتخابات في ليبيا أو لا، بإقصاء كل الليبيين الموجودين بالداخل ومحاربة كل من كان في النظام الجماهيري،
والذي هو لازال يؤيد شرعيته، بالتالي تم أيضا إقصاء من إعطاء صوته حتى بالرفض أو بغير الرفض كيف ما كان. يعني هناك فقط اختيارات معينة هم قرروها للشعب الليبي، بالإضافة إلى أن يتم إجبار الليبيين على استخراج بطاقات انتخابية في ظل عدم رغبة الكم الهائل من الليبيين، نسبة 85 من القبائل الشريفة الذين يعلنون بالفعل رفضهم لهذه الانتخابات بناء على ما يجري الآن من انتهاكات الشرعية ولحق المواطنة وللنظام الشرعي الذي من البداية هو تم اغتصابه. كيف تشوف هذا الانتهاك أيضا في القانون الدولي للانتخابات؟ القاعدة الانتخابية الصحيحة نعم واضحة ومعروفة، والآن في العصر الحديث كل الناس تعرف، ما بقاش نادر العدد أنه لا يفهم. أولا هناك شروط معينة يمكن لا أطيل فيها ولكن قبل كل شيء الانتخابات تشمل كل أبناء الوطن. أهم عنصر هذا مفقود. مش ممكن تعمل انتخابات حتى بدون ثورة. صح في بعض الأحيان يقع في السجن عديد من السياسيين وعديد يسجنهم نظام ما، عندما يعلن عن العفو العام ويعلن عن مش عارف كذا ويعلن عن المصالحة، هو يعلن باش يكون مدخل يشمل كل أبناء الشعب يشاركوا في الانتخابات. هذا مفقود أهم شيء. يعني العدد الكبير اللي أكثر من 1,300,000 36 مسجونين، عدد كبير مش مهجرين نازحين، عدد آخر نازحين معناها هدموا لهم قراهم وبلداتهم، ولكن هم في الوطن ولكن نزحوا إلى مكان آخر في الوطن. هؤلاء أيضا محروم. أيضا يحرم كل من يشتم فيه على أنه قد يكون انتماء للنظام الجماهيري السابق، وقد يكون قريب من قبيل كذا قذافة أو فلة أو هؤلاء كلهم محرومون من الوظيفة، محرومون من ثم فكرت هناك أسماء اسم عمر وخميس وعايشة ومعتصم، هؤلاء لا حق لهم حتى في بطاقاتهم في هوياتهم. لا ياخذوا قرض، لا يمشوا لنا، ما يعترفش بهم ابدا. اسم خميس تروح. وايضا بالنسبه للقنصليات في الخارج، يعني هل ان اسم ام عائشه في عائشه بنت عمر اسم جديد هو مؤمنين عائشه معمر، يعني في الليبيين ما ثم الا معمر. هناك كثير من معمر قبل معمر القذافي المعتصم، يعني خليفه اسمه المعتصم في تاريخنا الاسلامي. هؤلاء محاولين لا. ايضا البطاقات المتحدث عنها، كان هناك بطاقتين، بطاقه تسلم الامر واللي يسلمون البطاقات هم محصورين. مش كل الليبيين يسلمونهم بطاقات انتخابيه، لا، اللي في الخارج اللي في السجن. ايضا هناك اخرين موجودين ولكن لا تسلم لهم بطاقه الانتخاب، وعدد هام على النازحين وغيرهم والمبتعدين وكيف يمكن المسجون تعطيه بطاقه الانتخاب باش تنتخب في حقه؟ يعني هي كلها جمله من العناصر التي نقول هذه ليست انتخابات، هذه تصفية. هل نسبة 15% من الشعب الليبي هم معنيين بالانتخابات وهم معنيين بالوظيفة وهم معنيين بكذا وكذا، والآخرين مشطوب عليهم ومتعبين. ولذلك باختصار هذه لا يمكن أن تسمى انتخابات أصلا. ونقول
راهو من الصعب جدا إن لم أقل من المستحيل أن يستتب الأمر في ليبيا وأن تسترجع ليبيا عافيتها كما كانت وتنقذ نفسها بدون هذه النسبة الكبيرة من الشعب، نسبة 85% ما بين القبائل الشريفة وما بين المنتمين للنظام الجماهيري السابق. يصعب أن يقع حل. هذا ما يجب أن يعرفه العالم وكل الناس. صحيح. في رسالة إلى العالم وفي رسالة إلى الليبيين بإيجاز في ختام الحوار مع حضرتك أستاذ بشير، يا ريت نحطوا اللي حيشاهدوا هذا الحوار في الصورة بعد ما قدمت حضرتك استعراض كامل للوضع الحالي في ليبيا من شتى الجوانب وكل الأصعدة. اللجنة الحقوقية العالمية للدفاع عن الليبيين المضطهدين بالداخل والمهجرين، نداءها أو نشاطها الذي يدور حول كل ما استعرضته من حضرتك، العمل اللي هي حتقدمه بهذا الخصوص والرسالة الواضحة اللي حتوصلها للذين ارتكبوا جرائم في حق ليبيا والليبيين، أيضا ما مدى فاعلية المواطن الليبي في تقديم يعني تقديم مساعدته لهذه اللجنة وتفعيلها عالميا أكثر بكونها هي تخاطب في العالم. احنا نوقع تأسيس هذه اللجنة من طرف من عديد الشخصيات. أول هدف في الحقيقة أو أول توضيح أقوله الآن حتى تكون الأمور واضحة، هي هذه اللجنة حقوقية إنسانية. نعم. بحيث الميدان السياسي للليبيين. نحن ندافع عن الحقوق، عنده حق انتخاب، عنده حق وطني، عنده حق اقتصادي، عنده حق يعيش في أمان، عنده إلى آخره. يخرج ليبيا بحرية، لازم يتمتع بحق المواطنة وبحق الحريات وبحق الإنسان إلى آخره، جملة الحقوق المدنية والسياسية الفردية والجماعية، هذا ندافع عليه. لذلك في تعاملنا مع بالنسبة للنخبة الليبيين، واللجنة ما فيهاش عضوية ليبية. هذه عمل تطوعي يدافع عن هذه الحقوق. كل أسف احنا الإشكالية الخطيرة اللي أخطر من المآسي وأخطر من الكوارث اللي حصلت في ليبيا بما يسمونه ثورة. المشكلة الخطيرة والأكثر والأنكر مجتمع وكنت الدولي والعربي والإنساني ما اهتمش بشيء اسمه ليبيون مهاجرون معتقلون في الداخل، ما اهتمش بكل ما حصل من مآسي ومن كوارث في ليبيا إلى حد الآن. يا سيدي انتهت الحرب، انتهى اسقطت النظام، هل بشر هذا العدد الكبير؟ لماذا المنظمات الدولية والمجتمعات الدولية لماذا لا تهتم به؟ لماذا لا تنجده؟ هذه كارثة أكبر مما حصل فيه. ولذلك نحن نتوجه إلى المجتمع الدولي والمجتمع العربي والمجتمع الإنساني أن يدعم هؤلاء على مستوى حقوق الإنسان. مش طالبين منهم باش يتدخل في السياسة ولا يتدخل في المطالبة بالحقوق الإنسانية واليوم أدرى بأمورهم، هم أنا يفصلوا فيما بينهم المسائل السياسية. لكن نتوجه بنداءات حارة ونقولوا للشعب التونسي هؤلاء أخوتك الليبيين، كيف يمكن أنك يا شعب التونسي تقول هناك عملت ثورة والموت والتقدير والإرهاب موجود بجنبك؟ الأخوة الليبيين اللي يعيشوا بيننا شعب مطلوب إنجازهم، مطلوب دعمهم، والحكومة والرئاسة اللي كان هي بالجد تحب تكون حكومة ثورة لابد أن تطبق شعار من دخل تونس فهو آمن، من دخل تونس فهو آمن. أيضا توجه كذلك للثورة المصرية
نعم. يعني تقريبا نفسه. لا أحد تكلم عن الليبيين. لماذا ثورة؟ كيفاش ثورة وهذا في جنبنا؟ هذا أخوتنا، هذا وطن عربي. الناس متساهرة ومتزاوجة ومشتركة في الأملاك ومشتركة في المسلم. شو الفرق بين اللي وقع في مصر واللي وقع في تونس واللي وقع في ليبيا؟ نعم. إذا نداءاتك الأخيرة اللي حبيتك أنت توصلها للعالم هو أن يحاول يتعاون معكم بقبول الحقيقة وبالفعل وقف الانتهاكات وإعطاء الحقوق الإنسانية. نطالب به هو دعم الأخوة المهاجرين وإثباتهم والاهتمام بشؤونهم باعتبار الإنسان. أنا مستغرب أحيانا نرى هذه المنظمات تهتم بحالة واحدة، مثلا في تونس ولا في مصر ولا في ليبيا هناك شخص سياسي ربما عذب ربما سجن، تقوم الدنيا ولا تقوم بها. نعم. من أصحاب الشعب كامل، شعب كامل برجاله ونسائه وأطفاله وشيوخه. ذكرني به شعب تونسي سعيد أبو بكر قتل امرئ في غابة جريمة لا تغتفر وقتل شعب آمن مسألة فيها هذه الوقت. نعم. لذلك احنا نقول للأخوة والأخوات الليبيين المهاجرين احنا على استعداد قدر الإمكانيات، لأن بطبيعة الحال اللجنة شيء دورها أن تكاتب المنظمات الدولية، تعمل ندوات، تشرح، تكشف التجاوزات، تطالب بإطلاق السراح. نعم. ولذلك نركز على إطلاق السراح المعتقلين كلهم في ليبيا، والكف عن التجاوزات والكف عن التعذيب بالنسبة للداخل، وتعاملهم ومطالبة معاملة المواطنات والمواطنين، مش معاملة الإرهاب والضرب والتقتيل والتجاوزات والاعتداءات. ونطالب المجتمع الدولي وعلى الإنسان أن يهتم ويدافع على اللي في الداخل اللي هم المتعبين، واللي في الخارج اللي هم المهاجرين. إذا أستاذ بشير الصيد، حضرتك المحامي والعميد بنقابة المحامين التونسيين، وأيضا سابقا وأيضا رئيس اللجنة العالمية الحقوقية لدفاع الليبيين المضطهدين بالداخل والمهاجرين بالخارج. أنا حابة نشهد باسم كل الأحرار الليبيين بالتحديد وباسم كل أحرار العالم بالفعل الحالمين بتحقيق العدالة الإنسانية وبالفعل تفعيل المنظومة الديمقراطية وبالمبادئ والأخلاق القومية. أحيي موقفك، ومن خلالك أحيي كل الأحرار والأشقاء في تونس وكل أحرار بالفعل العالم. وأنا طبعا معكم اليوم في حوارنا مع الأستاذ بشير. حبينا كلمة هذا اعتبر ما قمت به وما أحاول أن أقوم به مستقبلا في نطاق الواجب الإنساني والواجب الوطني والواجب الأخوي، وأنا أعتبر قصري من الحديث. أستاذ بشير الصيد كان معنا في حوار كان الأقرب إلى القانوني المفروض وأيضا الحقوقي، حتى نعطي توضيحات لكل السائلين والمستفسرين على النشاط الحقيقي للمنظمة أو للجنة الحقوقية العالمية للدفاع عن الليبيين. الحين من خلال الأستاذ بشير في هذا العمل التطوعي، أنا هناء الشيباني الإعلامية الليبية حبيت نناشد كل اللي ممكن إنه يساهموا في تفعيل المنظومة العملية لهذه اللجنة التطوعية. هي نداء للإخوة الليبيين بالفعل لتجهيز تقاريرهم الطبية المتعرضين للتعذيب من جراء اعتقالات كانت ناتجة من هذه السجون السرية لحكم العصابات في ليبيا. أيضا تقديم شكاوي لهذه اللجنة حتى يتم تقديمها في إطار ندوات عالمية يتم تجهيزها بشكل إعلامي كبير بحضور العديد من المنظمات التي حيشرك بالتأكيد الإخوة في هذه اللجنة لتقديمها لكل المنظمات. في هذا الإطار نخليكم اليوم في حمى الله وحفظه إلى حين بإذن الله ملتقى ثاني في وطن بإذن الله يكون براياته الخضراء، ودمتم في رعاية الله وحفظه.